السلام عليكم البنات، اخوان والاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ عواشركم مبروكه. سمحوا لي كنطول عليكم الغيبة، هادشي اللي كاين. واليوم جيت بغيت نشارك معكم الاساسيات ديال العيد الكبير. الله يدخل علينا وعليكم بالصحة والهنا وراحة البال وطول العمر وبشي رزيق ان شاء الله. وهادشي اللي كان، بغيت اليوم نجي نشارك معكم هاد الاساسيات ديال العيد. ما شريتش كلشي كما كنقول لكم دائما، والاخوان والاخوات دائما كنقول لكم هاد القضية، راه ما كنشريش كلشي في دقه واحدة، كل مرة كنخطف حاجة حتى كنكمل هاد الحويجات هادو، وديك الساعة كنشاركهم معكم هكا نيت باش ما كتجيش القضية صعيبة. والمهم كل مرة كنتفكروا حاجة كنشريوها، وهذا الشيء اللي كاين الاخوان والاخوات. ودابا بغيت نشارك معكم التقضيه بالاثمنه ديالها، وهذا الشيء اللي كاين. دابا غادي نبدا معكم بالعطريه. العطريه خديت انا رابعه من الحاجة، رابعه من الحاجة. كل حاجة انا غنقول لكم الثمن ديالها 300 ريال. خديت رابعه ديال التحميره ديال السودانية، وكلشي مطحون على اليد الاخوان والاخوات، الا البزار كنخليه هكا عندي في الدار، كل فيما كنحتاجو كناخذ منه شوية وكنطحنو. عندكم هو والقزبر يابس دائما كنخليهم عندي هكاك حبوب، فيما كنحتاجهم كناخذ منهم. عندي هنايا رابعه ديال السودانية 300 ريال، 15 درهم. عندي هنايا هاد الزعفران الشعرة، هانتوما الزعفران الحر ب 700 ريال، ها هو. عندي هنايا تحميره، هادي ماشي التحميره، هادي ديك النيوره البنات، النيوره والاخوان والاخوات، النيوره ديك اللي كتكون بحال فليفله حمراء صغيرة، هادي النيوره حتى هي 300 ريال الرابعة. هذا الاخوان والاخوات الكمون البلدي غالي، خديت هاد رابعه ب 700 ريال. وانتم شوفوا الاخوان والاخوات، ومازال كيقول لك مازال باقا غادي تزيد التقضيه، غادي تزيد الحوايج بزاف ديال الحوايج غادي يزيدوا يغلاو. ها انتم 700 ريال، هذه رابعه ب 700 ريال. خديت البزار حتى هوايا نص كيلو البزار، ما قيدتوش وقيله البزار، ما قيدتوش الاخوان والاخوات البزار، ما عرفتش بشحال، نسيت الثمن ديالو. ها هو البزار خديتو حبوب. هنايا التحميره 300 ريال. هنايا عندي بسيبيسه وقعقله، انا ما كيعجبنيش ديك المروزيه اللي كتكون مخلطه، ما كتعجبنيش، كيعجبني غير بحال هكا. ها هي بسيبيسه وقعقله زوينة وجديدة، ها نتوما خديتها هادي 20 درهم مخلطه، 20 درهم. فيما كنبغي نطيب بحال هكا كنلوح ديك حبيبات وهاديك حتى كيطيبوا كنحيدهم، ها نتوما 20 درهم. عندي هنايا الثومه الاخوان الاخوات، هذه الثومه جديدة اللي شريت، راه هي عندي مقبطاها، راه هي عندي قبيطه رابطاها في الضليله تتيبس. ها هي هذه الثومه الجديدة، ماشي الثومه الاخرى اللي كتباع عند الثومه اللي كيبيعوها الخضاره في السواق. ها هي زوينة، خديتها ب 10 دراهم. الزعتر، هذا الزعتر ضروري منه الزعتر، هكا كنبغيوه في العيد الكبير كنديروه مع اتاي، كنهضموا به بحال هكا، دائما كنشاركو معكم. ما تنساوش الاخوان والاخوات. وبالنسبة للوليدات راه زوين، كيحيد الوجع وكل شيء، وكيهضم بحال هكا اللحم. هنايا الخرقوم بلدي حتى هويا رابعه. هنايا خديت هنايا سكين جبير حتى هو رابعه. نجيو الحاجة اللي غالية الاخوان والاخوات. دابا ندوزو للفواكه الجافه. سمحوا لي راه التليفون بعض المرات كيضبب، الكاميرا كتضبب، سمحوا لي وصافي. نتوما عندي هنايا الفواكه الجافه، العافية شاعله فيها الاخوان والاخوات. عندي هنايا المشماش، رابعه ديال المشماش، اما في مرجان راه العافية شاعله فيه، راه ديال 4000 والصرف. هنايا خديت رابعه ديال المشماش غالي، العام اللي فات ما خديتوش، كنبقى عندي واحد شوية، وهذا العام قلت ضروري واخا هكا غير التزيين. هذه رابعه ب 700 ريال، ب 700 ريال، هذه رابعه ب 700. هذا الزبيبه الاخوان الاخوات، هذا وقيله 1600. هذا داك الزبيب، ها نتوما شوفوا كي داير، ديك اللي الحبة ديالو كبيرة، ها نتوما زوين. هذا خديت هنايا واحد نص كيلو ديال اللوز، ها هو غير التزيين بحال هكا، نص كيلو ديال اللوز ب 1600 اللوز. غنشوف لكم الورقة، 1600 اللوز. والكركاع خديت واحد حتى هو نص كيلو، ها نتوما غير التزيين 1900 اللوز. هنايا البرقوق ب 1600، ها نتوما خديت كيلو ديال البرقوق، ها هو، ولكن زوين والحبه ديالو كبيرة ب 1600. انا هربت عييت، كنت 1400 وجاني غالي، وفي الاخر خديته ب 1600. شفتوا باش كنقول لكم الاخوان الاخوات، كلشي غادي في الزيادة. هنايا عندي القزبر يابس، ها نتوما راه كنت شاركته معاكم. عندي القزبر يابس هذا، انا كنت شريت واحد اخر وما عجبنيش الصراحة، ولكن هذا زوين، الحبة ديالو نتوما شوفوا كبيرة، والحبه ديالو جديدة، كتكون مايلة للموف، هذاك هو الجديد. راه كاين الاخوان والاخوات واحد سميتو واحد قزبر كيكون باهت ويابس، ما زوينش، كيكون بحال اللي قديم. وخديت هذا الديك الرومي، هذا فخد الديك الرومي المدخن، هذا بحال هكا السلطات، بحال هكا في العيد كيكونوا المناسبات، كيجيو عندك الحباب، كتبغي تفرحي بحال هكا كتزيني به السلطات، كتاخدي غير شوية ما كيقدكش. خديت هذا خديته من اتقداو كامل، كيعجبني وكيعجب حتى الوليدات ديالي، كنديروه في الشلايض هكا. هذا خديته ب 3400، 2400، 2400 ماشي 3400، 3400. هيا فيه الاثمنه ديالو هنايا، انا غنوريها لكم الثمن ديالو، ها هو غير ما كيبانش، ها هو، اسمحوا لي، ها هو 2000 ها هو فيه 2 كيلو و400، ها هو فيه 2 كيلو و400. كنتمنى تكون باش تتبان لكم، ها هو، ها هو، شتيه، شفتوه الاخوان الاخوات، ها هو. وخديت هنايا بلاطو ديال البيض، ها هو هذا بلاطو ديال البيض خديته ب 750، 750 ريال. وما نساوش هنا الاخوان والاخوات، كانوا في العيد كان بحال هكا كنحتاجو ستريبتات هكا، ستريبتات باش كنمسحو هكا الطبلة، كنمسحو، كنبغيو هكا ستريبتات. خديت ستريبتات جداد هكا، ها هما شفتوهم ستريبتات جداد. ورق سيدنا موسى الاخوان والاخوات ما خديتوش، هو اللي بقى ليا هو شوية ديال الزيتون. عندي شوية ديال السمن، تنساوش البنات السمن، راه عندي شوية ديال السمن والمصير راه عندي دايرة على اليد، راه عندي موجود هنايا في الدار. وندوزو دابا واحد paquet ديال اتاي، تعرفوا اتاي كنستهلكوا اتاي بزاف في العيد الكبير. ها هو خديت هاد الكبيرة اتاي، خديته ب 960، راه زوين وكيدي مده طويلة، وبالنسبة اللي بغى يدي ليه اكثر كيخلطوا مع شي اتاي وكيدوز واحد المدة. وما نساوش هكا ملي كنقولوا العيد الكبير ما نساوش المواد ديال التنظيف بحال هكا جافيل، هذا كناخذو ب جافيل كناخذو ب 400 ب 15 درهم، وهذاك ورق المطبخ خديته ب 20 درهم، وسانيكروا خديتها ب سانيكروا خديتها ب 450 450. وما نساوش الجيكس هكا باش كنحكوا المعينات، وما نساوش هذا الكاغيط هذا سميتو السلك باش نحكوا بحال هكايا، نحكوا هكايا السفافاد ونحكوا الشوايه نحكوا بها الراس. وهذا السائل ديال اليدين ها هو. وصافي، وكنتمنى نكون هكا فدتكم ولو شوية واستفدتوا من الفيديو وذكرتكم. ما تنساوش باقي ليا واحد شوية ديال، ناخذ واحد شوية ديال الزيتون. مصيره انا دايراه مصايباه، راه كنت شاركته معكم شحال مرة، دايرة واحد ال quantité كثيرة وباقي عندي. الثومه راها عندي، شريت ديك الثومه الخضه، ديك الثومه اللي كانت تتباع في السوق خديتها، راه دايرها معلقاها تيبس. وباقي ليا البصله ما خديتهاش، مازال ما خديتش البصله، سميتو هذا السمن راه عندي. وصافي هادو هما الحويجات، الاساسيين. انا الاساسيين هما العطريه. كنبغيو واخا كتكون عندنا العطريه الاخوان والاخوات، ضروري كنبغيو عطريه تكون جديدة باش هكا كيجي داك اللحم وداكشي كيجي بنين وزوين. واخا راه عندي باقا شي شوية ديال العطريه في المجمد، ماشي بزاف، ولكن المهم باقا عندي، قلت علاش لا غناخذ العطريه جديدة. وهكا نيت راه غتبقى عندي، ملي كتبقى هكا كنديروها في المجمد والاخوان والاخوات راه ما كيوقع ليها حتى شي حاجة، واخا تبقى حتى العام. انا راه بقات عندي العطريه، باقا عندي شي شوية ديال العطريه راه ديال العام، العيد ديال العام اللي فات. باقا عندي القرفه عواد، راه دايرها في، ما قلت ما شاركتهاش معكم، القرفه عواد راه عندي في المجمد وعندي مطحونه، ها هي عندي هنايا. وصافي هذا الشيء اللي كاين، وكنقول لكم عواشركم مبروكه وعيد مبارك سعيد، دخل عليكم الصحة والعافية والهنا وراحة البال وطول العمر، وبسلامه عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله. وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ولا عجبكم هذا الفيديو ما تنساونيش من واحد اللايك والاشتراك والضغط على الزر باش يوصلكم كاع الجديد. واللي دخل اول مرة للقناة ديالي يدير لي واحد abonné وواحد التعليق يكون زوين محفز. وبسلامه عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله.